دونك مسا الخير عليكم، مسا الخير لكامل لي زابوني ديالنا تاع لا شين يوتيوب هاني بورحلة. جيسبر كو راكم كامل ملاح. اليوم كيما راكم تشوفوا راح نديرو درس جديد، فيديو جديدة على آلة الجيتارة دايما في الموسيقى الأندلسية. اليوم إن شاء الله راح نشوفوا استخبار سيكا لا دوزيام بارتي ديالو. كنا درنا ديجا لا بروميير بارتي ديالو على لا شين يوتيوب هاني بورحلة، عندها واحد 3 موا ولا 4 موا بلي نوت وكلش وكاع لي ديتاي. اليوم إن شاء الله راح نعاودو نشوفوا نروحو نشوفوا لا دوزيام بارتي تاع هذا الاستخبار اللي هو استخبار سيكا على لو مي. دونك نعاودو نشوفوا نضربوا طلة خفيفة برك على لا بروميير بارتي ونروحوا لا دوزيام بارتي. هاوليك سي بارتي، هاوليك لا بروميير بارتي تاع الاستخبار سيكا. دونك هذه هي لا بروميير بارتي اللي كنا شفناها لا ديرنيير فوا في لا فيديو اللي فاتت، عندها واحد 3 موا ولا 4 موا درناها على آلة الجيتارة بلي نوت وكاع لي ديتاي. اليوم ان شاء الله ديريكتومون لا دوزيام بارتي. هاي ليك سول فا سول مي فا مي، عندنا من الاول فا دياز والدوزيام فا نورمال. هاي ليك سول فا سول مي فا مي. نعاودها لكم سول فا سول مي فا مي، عندنا سول نورمال سول فا سول مي فا مي، الاول فا دياز والدوزيام فا نورمال. هاوليك نعاودها لكم سول فا سول مي فا مي. نعاودها لكم سول فا سول مي فا مي. نعاودها لكم سول فا سول مي فا مي. نعاودها لكم اون ديرنيير فوا فا دياز مع الاول وفا نورمال في الدوزيام. سول فا سول مي فا مي. اون ديرنيير فوا نروح لا سويت سول فا سول مي فا مي. سول لا فا سول مي فا غي. هنا فا نورمال سول لا فا سول مي فا غي. نروح للغي سول لا فا سول مي فا غي. نعاودها لكم سول لا فا سول مي فا غي. دونك نعاودها من الاول. هاي لك سول فا سول مي فا مي. سول لا فا سول مي فا غي. دونك نحبس هنايا نعاود سول فا سول مي فا مي. سول لا فا سول مي فا غي. نعاود اون ديرنيير فوا سول فا سول مي فا مي. سول لا فا سول مي فا غي. اون ديرنيير فوا نروح لا سويت سول فا سول مي فا مي. سول لا فا سول مي فا غي. مي فا سول مي فا غي مي دو. مي فا سول مي فا غي مي دو. هنا هاي لك مي فا سول مي فا غي مي دو. هذه لا دوزيام بارتي تاع استخبار سيكا. مي فا سول مي فا غي مي دو. نعاودها مي فا سول مي فا غي مي دو. دونك نعاودها حتى لهنايا سول فا سول مي فا مي. سول لا فا سول مي فا غي. مي فا سول مي فا غي مي دو. دونك نعاودها حتى لهنا حتى للدو. حبسنا حتى لهنايا مي فا سول مي فا غي مي دو. نعاودها سول فا سول مي فا مي. سول لا فا سول مي فا غي. مي فا سول مي فا غي مي دو. نعاودها اون ديرنيير فوا نروح لا سويت سول فا سول مي فا مي. سول لا فا سول مي فا غي. مي فا سول مي فا غي مي دو. سي دو غي مي فا. سي دو غي مي فا. هنا ما كاش حبسه حتى للفا.
هنا مي فا صول مي فا ري مي دو سي دو ري مي فا ما كاش حبسها ديريكتومون مي فا صول مي فا ري مي دو سي دو ري مي فا. دونك نعاود صول فا صول مي فا مي صول لا فا صول مي فا ري مي فا صول مي فا ري مي دو سي دو ري مي فا. نعاود حتى لهنايا صول فا صول مي فا مي صول لا فا صول مي فا ري مي فا صول مي فا ري مي دو سي دو ري مي فا. نعاودها صول فا صول مي فا مي صول لا فا صول مي فا ري مي فا صول مي فا ري مي دو سي دو ري مي فا. نعاودها اون ديرنيغ فوا ونروح لا سويت ديالي صول فا صول مي فا مي صول لا فا صول مي فا ري مي فا صول مي فا ري مي دو سي دو ري مي فا مي فا صول لا لا صول فا صول فا مي مي فا صول لا لا صول فا صول فا مي. هاي لك لا سويت مي فا صول لا لا صول فا صول فا مي. نعاودها لكم مي فا صول لا لا صول فا صول فا مي. عاودها لكم من ديرنيغ فوا مي فا صول لا لا صول فا صول فا مي. دونك نعاود من الاول حتى لهنايا صول فا صول مي فا مي صول لا فا صول مي فا ري مي فا صول مي فا ري مي دو سي دو ري مي فا مي فا صول لا لا صول فا صول فا مي. بعد التعاود دو ري مي فا صول مي صول فا مي ري دو لا صول فا مي ري مي. هايلك دو ري مي فا صول مي صول فا مي ري دو. نكملها هكذا لا صول فا مي ري مي ولا نحب نكملها كيما لا بروميير بارتي ري مي فا صول فا مي ري مي. نحب نكملها هكذا ري مي فا صول فا مي ري مي ولا نكملها هكذا لا صول فا مي ري مي في لا دوزيام بارتي لا صول فا مي ري مي. هايلك تتعاود دو ري مي فا صول مي صول فا مي ري دو لا صول فا مي ري مي. هكذا نكملها. هذا هو الاستخبار سيكا لا دوزيام بارتي ديالو. دونك نعاودها صول فا صول مي فا مي صول لا فا صول مي فا ري مي فا صول مي فا ري مي دو سي دو ري مي فا مي فا صول لا لا صول فا صول فا مي دو ري مي فا صول مي صول فا مي ري دو لا صول فا مي ري مي. فوالا مي فوالا على لو مي دايما لا دوزيام بارتي. دونك هاوليك استخبار سيكا لا دوزيام بارتي بلي نوت وكاع لي ديتاي راهم افيشي دوكا على ليكرون ديالكم. هاوليك لا دوزيام بارتي نعاودها لكم صول فا صول مي فا مي صول لا فا صول مي فا ري مي فا صول مي فا ري مي دو سي دو ري مي فا مي فا صول لا لا صول فا صول فا مي دو دو ري مي فا صول مي صول فا مي ري دو لا صول فا مي ري مي. نعاودها لكم من ديرنيغ فوا صول فا صول مي فا مي صول لا فا صول مي فا ري مي فا صول مي فا ري مي دو سي دو ري مي فا مي فا صول لا لا صول فا صول فا مي دو ري مي فا صول مي صول فا مي ري دو لا صول فا مي ري مي ولا نحب نكملها هكذا ري مي فا صول فا مي ري مي كيما نحب. فوالا هذا هو استخبار سيكا
لا دوزيام بارتي بلي نوت وكاع لي ديتاي. جيسبر تكونوا فهمتوه اليوم. فوالا نكونوا درنا هكذا لا بروميير بارتي ولا دوزيام بارتي تاع الاستخبار سيكا. لي دو بارتي نسحقوهم بزاف باش نستخبروا بهم وين ما كنا. فوالا دو بارتي يكفيو لارجومون كيما درنا في رمل المايه دو بارتي. هنا في السيكا انا زدنا درنا دو بارتي. اذا عجبتكم لا فيديو، اذا عجبكم الدرس تاع اليوم تاع لا غيتار استخبار سيكا بارتي 2، ديروا جيم، ديروا ابوني على لا شين يوتيوب هاني بورحلة. ميرسي، et à la prochaine, Inch'Allah.